السلام عليكم. واحد التغريدة دارت boom في تويتر هاد الصباح، هي موجهة للاعب المغربي سفيان بوفال. بوفال بقوة الفرحة ديال الصعود ديال المنتخب لدور نصف النهائي جاب الام ديالو وبقى كيشطح معها في ال terrain. هادشي اللي دار بوفال زوين وزوين بزاف، انك باش تفرح مع الام ديالك وبديك الطريقة شي حاجة اللي زوينة بزاف. انا شخصيا ما كرهتش نكون بلاصة سفيان بوفال، حيت غادي نحس براسي اسعد انسان في ديك اللحظة. الصفحة ديال الفيفا نشرات الصورة ديالو هو والام ديالو بكل حب وبكل فرح، لكن واحد الشخص يدعى يوسف المهندي ما عرفتش كيدير شخصيا، اللي كنعرف عليه هو انه قطري. هاد يوسف هذا partageا ديك الصورة اللي نشرات الفيفا ودار واحد التغريدة وقال: ما لها اي معنى انزل امي الى الملعب وارقص معها معبرا عن فرحتي، ولا هي من ثقافتنا او شيمنا. بغيت نقول لك باللي عندك الحق اخونا، ما كذبتيش، هي راه ماشي من الثقافة ديالكم وماشي حتى من الشيم ديالكم. ثقافتنا كتقدر المراة وكتقدس الام. ثقافتنا لم تكن فيها يوما ما ان المراة عورة ولا كانت جاهله. ثقافتنا لا تدفن البنات الرضع وهم احياء خشية من العار. بغيت نقول لهذا السي يوسف، هذه ثقافتنا وما يشرفناش اننا نكونوا من ثقافتكم. لنا ثقافتنا ولكم ثقافتكم.